السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ورد وزعفران مع فاطمة. وشهوة جديدة اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفة ديال البريوات مالحين بالسمك. هاد الوصفة هذه ديال اليوم جد اقتصادية بزاف بزاف. ف 250 غرام ديال السمك او رابعة فقط ديال السمك غادي نخرجوا منها اكثر من 40 حبة او اكثر من 40 بريوه بواحد الحشوه اللي كتجي لذيذه بزاف بزاف. فاكيد الا جربتوها غادا تعجبكم. فندوزو ان شاء الله نشوفوا المقادير، طريقه تحضير هاد البريوات هادو. فغادي نبداو على بركه الله. بسم الله. هنا عندي كيف كتشوفوا معايا رابعه ديال لي كروفيت او 250 غرام، يعني واحد الكميه اللي قليله غادي نخرجوا منها كميه كثيره ديال البريوات. هاد لي كروفيت غادي نقطعهم انايا طريفات صغيورين. فاذا كان عندكم الكروفيت صغيور يعني هذاك اللي كيكون غوز كذلك يمكن لكم تقطعوه على جوج. كنقطعوه بحال هكا لان البريوات ماشي بحال البسطيله، خاص ما يكونوش عندنا طريفات كبار باش ملي نكونوا كنشكلوهم ما كيديفورماوش لينا، او يعني كيبقاو نقدروا نتحكموا في الشكل ديالهم. من بعد غادي ناخذ واحد المقله وغادي ندير فيها تقريبا واحد 4 المعالق ديال زيت الزيتون اولا 4 كاس صغير ديال زيت الزيتون. بالنسبه للزيت يمكن لكم ديروا الزيت النباتيه، كيف يمكن لكم تخلطوهم بجوج. الا كانت عندكم الزيت البلديه قاصحه بزاف، فانا دائما الزيت اللي عندي فهي الزيت ديال الطبخ، زيت الزيتون ولكن ديال الطبخ. ضفت زيت الزيتون 3 الحبات ديال الفلفل مقطعين مربعات صغيره، وغادي نخليهم يتشحروا حتى كتنزل الفلفله مزيان. كنخليوها بوحدها مع الزيت وما كنضيفوا لها حتى شي حاجه نهائيا في الاول. بعد ما كطيح الفلفله كنزيدوا ليها واحد شويه ديال الشامبينيون اللي كيكون طري اولا الفطر طري. الا ما عندكمش يمكن لكم ديروا المعلب، وكذلك كيف يمكن لكم مثلا بغيتوا ديروا الفطر الاسود اللي كنرقدوه في الماء حتى هو كيجي في هاد الوصفه لذيذ بزاف. كنضيفوا لي كروفيت اللي قطعناهم طريفات صغيورين، كنضيفوا كذلك واحد زليفه صغيره ديال الزيتون اخضر مقطع يعني حتى هو رقيق، وغادي نضيفوا واحد 3 المعالق كبار ديال القزبر والمعدنوس مقطعين طريين. من بعد هنا انا غادي نضيف واحد المعلقه صغيره عامره مزيان ديال السكينجبير طري. الا ما عندكمش ديروا السكينجبير بودره غير يعني نص معلقه. من بعد غادي نضيف نصف حامضه مرقده حيدنا لها القشور، فقط اللب ديالها هو اللي قطعناه مزيان مزيان يعني كتقطعوه بالموس. غادي نضيف كذلك هنا عندي عجينه الثوم. كيف قلت لكم في الفيديو السابق ما بقيتش كنلقى الثومه هاد الايام، فهذه هي القرعه بالنسبه للبنات اللي كيسولوني في التعاليق. انا خديتها من والمارت، ثومه مخلطه مع السكينجبير طري. كناخذ منها معلقه تقريبا معلقه كبيره. نتوما يمكن لكم ديروا 3 د الفصوص حتى ل4 ديال الثومه طريه كتحكوها. بعد كناخذ نصف حامضه تكون كبيره وكنعصر العصير ديالها، يعني كله حامضه اللي تكون شويه فيها العصير يعني كتير. كنحيد هنا غير انا دوك العظيمات اللي طاحوا ليا في الحشوه صافي. ومن بعد كنزيد تقريبا واحد المعلقه ونص ديال الفلفل الحار اولا معجون الفلفل الحار يعني الهريسه. فهاد الحشوه هذه كتبغي شويه الحرور، كتبغي تكون حاره شويه، وانتم بطبيعه الحال على حسب الذوق ديالكم. هنا غادي نضيف معلقه صغيره عامره ديال القزبر حبوب مطحون. انا ما كنطحنوش بزاف بحال الكمون، كيبقى واحد شويه مفرشش. من بعد كنضيف نصف معلقه ديال الكمون، وكنضيف معلقه كبيره عامره ديال الفلفل الاحمر اولا البابريكا، وكنضيف الملح حسب الذوق. صافي غادي نخلط هاد العناصر مزيان،
وغادي نخليهم فقط 2 ديال الدقائق ماشي بزاف، لان كيف كنعرفوا الكروفيت ما كياخذش وقت طويل باش كيطيب. فقط هذيك 2 دقائق غير الشامبينيون ولي كروفيت يطيبوا لينا واحد شويه، وفي نفس الوقت الحشوه تنشف مزيان من الماء. كنبقاو نحركوها ودائما العافيه تكون شويه مرتفعه باش ما يطلقش لينا الحشوه الماء. من بعد ما كتنشحروهم وكتنشف من الماء كنزيد هنا عندي 100 غرام ديال الشعريه ديال الروز اولا الشعريه الصينيه، كنسلقوها في شويه ديال الماء، كنقطعها مزيان بالموس اولا بالمقص طريفات صغار، وكنعصرها تماما من الماء تكون ناشفه مزيان، وكنضيفها للحشوه. دائما الحشوات اللي كنضيفوا لهم الشعريه ديال الروز اولا الشعريه الصينيه مني كتحركوا عاودوا ذوقوا الحشوه، لان هاد الشعريه دي يعني كتاخذ المذاق ديال الحشوه كيتغير. فيمكن لكم تزيدوا الملح والحرور على حسب الذوق ديالكم. كنديروها في الثلاجه حتى كتبرد. مني كتبرد تماما هنا بالنسبه للورقه هذه هي اللي وريتكم في الفيديو السابق، يعني ديال البارح اللي درت ديال البسيطلات صغار. فالباكيه اللي وريتكم البارح فيها 24 يعني 24 ورقه. انا استعملت البارح 12 في الفيديو السابق، وبقات لي 12 ورقه هنا. فقط انكم كتغطيوها مزيان، كتلويوها يعني بالسلوفان مزيان مزيان، وكديروها في الثلاجه باش ما كيدخلش ليها البرد. يعني الا كنتو غادي تعاودوا تخدموا بها لغد ليه بلا ما تحتاجوا ترجعوها للمجمد، فقط غير في الثلاجه. كناخذوا الخليط ديال الزبده والزيت وكندهنوها مزيان مزيان من الوجه ديالها ومن الظهر ديالها، لانها ورقه كتكون شويه واقفه، فخصنا نرطبوها شويه بالزبده وكذلك بالزيت باش تجينا مقرمشه. كنقطعوا كل ورقه على 3، يعني 12 ورقه غادي تعطيكم 36 حبه اولا 36 بريوه. الا قطعتوا كل وحده على 3 صافي. وكناخذوا شويه ديال الحشوه وكنطويو الطي العادي المعروف ديال البريوات. كنجيبوا الحشوه ما كتكونش بطبيعه الحال الحشوه يعني على الحافه ديال الورقه، كنزيدوها واحد شويه، كنخليو تقريبا واحد سنتيم اولا 2، وكنبداو كنطويو على شكل مثلث بهذه الطريقه. انا هنا غادي نوريكم وحده اللي تكون واضحه مزيان، راه يعني اغلبيه السيدات كيعرفوا هذا الشيء، فقط يعني المبتدئات اللي انا غيصايبوا لي اول مره. كناخذ شويه ديال الحشوه، كنخلي واحد سنتيم اولا 2، وكناخذ الطرف وكنبدا كنطوي بحال هكا المثلث. انا كنطوي وفي نفس الوقت كنحاول انني نجمع الحشوه ونقادها، الا بقى لي شي طريف كنقطعو بالسكين. هنا ما غاديش نلصقها لا ببيض ولا بطحين، لانني ما غاديش نقليها، غنديرها في الفرن. الا كنتو غتقليوها ضروري ما تلصقوها اما باصفر البيض اولا بالطحين. انا فقط الوجه اللي كيكون محلول هو كنديروه من التحت. هنا شاط ليا تقريبا كيف كتشوفوا، راه عندي هنا في اللاطه 36 حبه، ومازال عندي هذيك الحشوه ديال تقريبا واحد 6 اولا 7 ديال البريوات اللي ما بقاتش ليا الورقه. كنعاود كندهن الوجه ديالهم بنفس الخليط ديال الزبده والزيت، لان هاد الورقه كتكون شويه ناشفه. الفرن سخنته على 180 درجه، كنخليوهم يطيبوا على خاطرهم حتى كيتحمروا مزيان من التحت، وعاد كنطلعوهم تحمروا شويه من الفوق. بالنسبه الى بغيتو تحتفظوا بهم في المجمد غادي تاخذوا اللاطه بحال هكا وغادي ندخلوها المجمد، تغطوها بالسلوفان بطبيعه الحال، دخلوها المجمد حتى كيجمدوا دوك البريوات، وعاد كتجمعوهم اما في بواطه اولا في زيبلوك اللي بغيتو. ومن بعد ملي كيخرجوا من الفرن كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف قلت لكم يعني فقط 250 غرام ديال لي كروفيت تخرجوا منهم اكثر من 40 حبه ديال البريوات. يمكن لكم تحتفظوا بهم لشهر رمضان ان شاء الله. كيجيو يعني هاد الحشوه الصراحه كتجي رائعه بزاف بزاف. البريوات كيجيو مقرمشين ولذاذ. نتمنى ان
الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا يعني بواحد لايك فقط للتشجيع، والتعليقات ديالكم الاراء ديالكم كلها كتهمني. كنقول لكم شكرا بزاف على حسن المتابعه، والى شهوه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.